Bonjour, عسلامة ومرحبا بكم من سكول. معكم مدام أماني la professeure du français نتاع إليوس أكاديمي. بعد ما شفنا في الفيديو السابقين شو معناتها une phrase simple، شو معناتها une phrase complexe، شفنا شو معناتها cause وشفنا شو معناتها conséquence. اليوم في الفيديو هذايا باش نكملوا بنفس الديمارش باش نجموا نفهموا البوت اللي هو واحد من لي رابور لوجيك اللي نتوما مطالبين تعرفوهم وتمتريزيوهم في الباك نتاعكم في الاكزامان فينال اللي باش تعديوه. بريف، البوت شنو قلنا انه الكوز هي السبب والكونسيكونس هي النتيجه. البوت هو الحاجه اللي نحنا نحبوا نوصلوا لها، الحاجه اللي نحنا نحبوا نعملوها، او بيان الحاجه اللي نحنا خايفين لا نعملوها ولا خايفين منها لا تصير. دونك اون ا دو سورت دو بوت، عندنا بوت ا اتاندر، بوت نحبوا نوصلوا له، وعندنا بوت ا ايفيتي، بوت ما نحبوش نوصلوا له. باهي، كيما شفنا في الكوز والكونسيكونس، اذا كانكم انتوما ما تعرفوش تفرقوا ما بين لا فراز سامبل لا فراز كومبلكس، جو فو كونساي دو جوتي ان كو دوي على شين يوتيوب نتاع إليوس أكاديمي، وتو تلقاو غاديكا اون بوتيت فيديو رياليزي دو ما بار اللي هي باش تفسر لكم شو معناتها اون فراز سامبل اون فراز كومبلكس. بريف، باش ما نطولش عليكم. دونك قلنا انه الكوز والكونسيكونس كيما نلقاهم في فراز سامبل كيما زيد نجم نلقاهم في فراز كومبلكس. اي بان سي لو ميم كا بور لو بوت، كيما نجم نلقاه في فراز سامبل كيما زيد نجم نلقاه في فراز كومبلكس. اذا كان باش نلقاه في فراز سامبل évidemment باش نجي نسميه un complément circonstanciel de but، واذا كان باش نلقاه في phrase complexe باش نجي نسميه une proposition subordonnée circonstancielle de but. donc c'est le même principe كيما البوت كيما الكوز كيما الكونسيكونس، c'est juste que التسمية تتبدل، est-ce qu'il s'agit cause ولا conséquence ولا but. ب شنو قال لنا لهنا؟ قال لنا انه dans la phrase complexe on emploie pour que afin que اللي نحنا نحبوا نحكيو بيهم على البوت à atteindre. قلت لكم البوت اللي نحنا نحبوا نوصلوا له، de peur que de crainte que اللي هي بوت à éviter اللي نحنا بوت نتحاشيو فيه ما نحبوش نوصلوا له. شنو هي la remarque très importante اللي اني لازمني نحطها في مخي؟ انه راهو ديما مع البوت فما subjonctif. ردوا بالكم ما تنساوهيش الحاجه هذايا، ديما مع بوت فما سبجونكتيف، وما تتوهقوش وما تخافوش من كلمه سبجونكتيف. جو سي كو لا بلوبار دونتر فو عندهم tout un petit peu de problème مع حكايه الكونجوغيزون تاع السبجونكتيف هذايا، وما تخافوش على خاطر لا فيديو اللي بعد البوت هذايا لا فيديو سويفونت باش تعلمكم الطريقه السهله باش تصرفوا السبجونكتيف. بريف، دونك il y a deux remarques اللي لازمني نحطهم في مخي وما ننساهمش. البوت ديما مع سبجونكتيف ايفيدامون في الفراز كومبلكس معناتها باش يبدا عندي فيرب في البروبوزيسيون سوبوردوني سيركونسانسيال دو بوت، وراهو كي نبدا في فراز كومبلكس السوجي نتاع البرينسيبال لازم يكون ديفيرون على السوجي نتاع السوبوردوني. ما لازمنيش نستعمل نفس السوجي للسوبوردوني والبرينسيبال. اذا كان اني مضطر باش نستعمل نفس السوجي وقتها ما نستعملش une proposition subordonnée circonstancielle de but، نمشي نستعمل un complément circonstanciel de but. donc c'est ça la remarque que vous voyez en rouge. on emploie toujours le subjonctif dans la subordonnée du but. le sujet de la subordonnée doit être différent de celui de la principale. S'il s'agit du même sujet, on emploie un complément circonstanciel du but. توا باش نجيو نشوفوا مع بعضنا l'expression de but. شنو قال لي bien sûr la préposition pour et les locutions prépositives dans le but de, dans l'intention de et en vue de, dans un groupe nominal. donc qui نبدا في phrase simple نجم نستعمل pour, afin, dans le but de, dans l'intention de, etc. كي نبدا اني في فراس كومبلكس بيان سور باش نستعمل حاجات اخرين، يا اما باش نجي نستعمل بور كو افان كو دو فاسون اس كو اتسيتيرا. بيان سور ديما معاهم سبجونكتيف اذا كان نحب نحكي على بوت على هدف اني نحب نوصله، والا باش نجي نستعمل دو بور كو دو كرانت كو. بيان سور زاد معاهم سبجونكتيف اذا كان اني نحكي على بوت ا ايفيتي، بوت ما نحبش نوصله. دونك شنو لازمني نعرف على البوت؟ اذا كانوا في فراز سامبل باش نسميه ان كومبليمون سيركونسانسيال دو بوت، اذا كانوا في فراز كومبلكس باش نسميه اون بروبوزيسيون سوبوردوني سيركونسانسيال دو بوت. البوت في الفراز كومبلكس ديما مع سبجونكتيف، لازم السوجي دو لا برينسيبال يكون ديفيرون على السوجي نتاع سوبوردوني، سينون اذا كاني مضطر نعمل نفس السوجي راني باش نمشي نستعمل ان كومبليمون سيركونسانسيال دو بوت. وعندنا توا شفنا لي زوتي اللي نجمو نستعملوهم باش نعبروا على البوت.
الفيديو تاع اليوم وفات وملتقانا ان شاء الله في الفيديو الجايه باي باي et au revoir à tout le monde